السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب بنات؟ ان شاء الله تمام. برنامج بابليون برنامج جديد للاستثمار، تقدر تستثمر به من خلال العداد، تقدر تفعل بعدادات، تقدر تشوف اعلانات تربح من عندها. هذا الملف الشخصي هنا، ترسل كود الدعوة لأصدقائك يفعلونه، تحويل النقاط، تقدر تحول نقاط لأصدقائك أيضا. هاي المعلومات جوا، معلومات التحويل أو ملاحظات التحويل. عندك هنا ببابل store راح تخلي منتجات احتمال بالمستقبل، وهاي مقاطع ال reel هنا تقدر تنشر مقاطع تحصل هدايا أو ترسل هدايا لأصدقائك. تعليقات أيضا. عندك هنا هاي الواجهة الرئيسية، من هنا تقدر تشتري عداد، كل عداد وسعره تشتري طبعا من الوكيل صاحب البرنامج أو من الوكلاء هو صاحب البرنامج يعني، أو الشركة، شركة بابل للاستثمار، سجل العمليات المالية. طبعا هذا التحديث جديد والتحديث القديم متوقف، بس هذا أكثر جاذبية يعني محتوى من سحب الأموال أو الأرباح، سحب الأرباح من زي كاش وماستر كارد. تكتب معلوماتك، تختار نوع السحب. المهم هذا كود الدعوة اللي يريد يسجل به، مجرد تكتب كود الدعوة يسجل.